في الحقيقة النهاردة اخترت إن أنا أقول لكم محاضرة علشان لو حضراتكم يعني ما تابعتوش المؤتمر بشكل جيد أو كده، محاضرة مهمة جدًا، ونظرًا لظروف المؤتمر إنه بتتقال في وقت ضيّق شوية. المحاضرة دي يهمني جدًا إن حضراتكم تستوعبوها، لإن ممارستها بشكل يومي، ألا وهو الTele-Dermatology. كمان على الفيسبوك لقيت أسئلة على الTele-Dermatology، مش على الTele-Dermatology كموضوع، لقيت أسئلة من قبيل إنه أنا مطلوب منّي أدخل أشخّص عن طريق التطبيقات الحديثة، وإنه بنعمل visit online والمريض بيحوّل سعر الكشف وأنا المفروض إن أنا أكشف عليه online. يا ترى هل الconcept ده نقدر نمارسه؟ هل مع التقدُّم الطبّي اللي إحنا فيه والتقدُّم المعرفي والثورة المعلوماتية اللي إحنا فيها دي، هل نقدر نتمكّن من التشخيص؟ ويعني إيه Tele-Dermatology؟ وإيه الحدود المسموحة بالممارسة بالنسبة لي والآمنة في نفس الوقت؟ وإيه الحدود ال ال اللي هو لحد الآن غير مسموح بممارستها؟ آآ في أي سؤال قبل ما أبتدي بالموضوع دهوّة؟ هل في حد ما عندوش الconcept أو الفهم يعني إيه Tele-Dermatology؟ إحنا عايزين إن إحنا نعمل نوع من أنواع الfine tuning للمصطلح دهوّة وللممارسة. لإن إحنا يوميًا بتيجي لنا استشارات عن طريق الواتساب واستشارات عن طريق الفيسبوك واستشارات كتيرة عن طريق الصور. فهل إن إحنا نقدر هل إن إحنا نقدر نمارس ونشخّص، وهل قانونًا ده ينفع والّا لأ؟ ده كُلّه هنسرده النهارده. طيب Tele-Dermatology دي الأجندة بتاعتنا النهارده. يعني إيه Tele-Dermatology؟ ويعني إيه Telemedicine in general؟ هل أقدر أستخدم التقنية دهيّة في التشخيص؟ هل أقدر أستخدمها في التعليم زي ما إحنا شغالين دلوقتي مع حضراتكم أهو؟ هل نقدر نستخدمها في حاجات تانية كتير؟ كل ده هنشوف. في حاجات في الجلدية نقدر نستخدم فيها الTele-Dermatology أو وسائل التواصل عبر الأثير بشكل جيد جدًا وهنتكلم فيها النهارده، وهنتكلم كمان على الموبايل Tele-Dermatology الواتساب والحاجات دي. أول حاجة الTelemedicine هو new technology which provides medical information and remote healthcare support. واضح من التعريف. أنا أقدر أدّي لك الفايدة الصحية من على بُعد، هو ده الTelemedicine. طيب هل الTelemedicine ده new technology فعلًا؟ آآ لأ، هو الTelemedicine وده التعريف بتاعه، ده الWHO حاطّة له definition زي ما هو مكتوب قدّام حضراتكم، أنا مش هاقراه، ولكن الTelemedicine ده حاجة historical بيُمارس يعني، حتى لو تتفرّج كده على أفلام تاريخية والّا حاجة، هتلاقي إن القبطان ممكن يمارس بعض الأدوار الطبية من خلال المعلومات العامة أو من خلال خطوط التليفون عبر البحار أو خطوط الRadio frequency أو الرادار أو يبدأ يعني يتعلّم من الناس في القيادة لو في ظروف طبية معيّنة وهو في أعالي البحار، هل يقدر ي يقدّم خدمة طبية معيّنة للcrew بتاعه لو حصل حالة حرجة، هل يقدر يستعين بمعلومات طبية وينفّذها في السفينة؟ كل ده كلام historical وكان بيُمارس جدًا. الشيء العجيب وأنا باحضّر المحاضرة دي، إن في برانشات في الطب زي الcardiology وبيستعينوا بالتكنولوجي بتاعة الtelemedicine in general زي مثلًا الECG
أو الإلكتروكارديوجرام والكونسلتيشن فيه عن طريق الأثير أو عبر الأثير. بص كده، المستشفى ديت في تايوان، والكلام ده كان عجيب جدا وأنا في الحقيقة بقراه، اسمها فار إيسترن ميموريال هوسبيتال. والمستشفى دي كانت فيها ديبارتمنت كارديولوجي قوي جدا، بيعملوا عمليات مثلا كارديوثوراسيك سيرجري، او ان المرضى بيحصل لهم ديسشارج من المستشفى والمريض بيتابع حالته في البيت بقى خلاص وماشي على الادويه، فيطلبوا منه انه في جهاز صغير زي اللي هو باين في الصوره ده. الجهاز ده بيديتكت الساوندز بتاعه الهارت بشكل متقدم جدا، وبيبدا يترجمها على هيئه اي سي جي، عن طريق ان انت المريض يحطه على قلبه كده ويسيبه لمده دقيقه او دقيقتين، وبعدين عن طريق خطوط التليفون يشغل الجهاز ده عن طريق التليفون، والتليفون ينقل الصوت بتاع الجهاز ده، وفي جهاز تاني معين يبدأ ياخد الأصوات دي ويترجمها على هيئة اي سي جي، والدكتور يبقى قاعد في المستشفى شايف على الكمبيوتر قدامه أو على السكرين قدامه الاي سي جي بتاع العيان يبقى شكله ازاي. انت متخيل؟ يعني في الحقيقة أنا وأنا بحضر المحاضرة كنت متفاجئ من التكنولوجي دي، وهل دي تكنولوجي أنالوج ولا وليه ما تبقاش ديجيتال، وإيه الكلام العجيب ده، إن المريض في الصورة رقم 2 بيشغل الجهاز على سماعة التليفون، وإنه المستشفى فيها الأجهزة القادرة على تحويل الأصوات لإي سي جي، والدكتور بكل أريحية هيشوف الإي سي جي ويتابع حالة المريض ويقول له والله زود الدواء الفلاني أو قلل الدواء العلاني، أو لا حالتك كويسة أو حالتك لا مش كويسة، تعالى المستشفى السوم. فإذا التليميديسين بدأ يمارس بهذا الشكل في برانشات دقيقة، وبتعتمد على الأوسكالتيشن، وبتعتمد على الايكو كارديوجرام، وبتعتمد على حاجات يمكن نقدر نقول متقدمة شوية. فما بالك بتخصصنا اللي هو تخصص الجلدية، اللي هو يعتبر واحد من الموست visually dependent specialty، يعني معتمد على الرؤية بس. فبالتالي لو أنا جبت لك المريض وحطيته قدام كاميرا زي اللي أنا مشغلها دهيت، وقعدت أقلب لك فيه يمين وشمال، إن حضرتك تبدأ تشوفه وتناظره، هل تقدر تشخص منطقيا؟ أيوه، منطقيا التخصص بتاعنا نقدر عبر الأثير إن إحنا نقدر نشتغل عليه. ما أنتش محتاج سماعة، ما أنتش محتاج أدوات ذات مهارة خاصة. ينط واحد يقول لي إزاي ده أنت يعني صدعتنا بالدرموسكوب ولازم نكشف بالدرموسكوب؟ ده هو الديرموسكوب ده، وده واحد من ضمن السبيشال دومينز في الدرماتولوجي، نقدر ننقله عبر الأثير، نقدر ننقله عبر الإنترنت. أنا هقدر أصور صورة ديرموسكوب واضحة وأبعتها لك تشوفها بكل وضوح زي الأطالس ما بنذاكر منها في الدرموسكوبي. فبالتالي حتة الدرموسكوب دي بالذات يعني أعتقد محلولة. ولكن آه لو أنا هتكلم بشكل أوسع شوية وأقول إن أنا وليكن إن أنا هناظر مريض عن طريق الإنترنت زي ما إحنا شغالين كده، أنا عندي طريقة من اتنين، الساف أو الريل تايم. يعني منطقيا خلينا نمشي بالمنطقي ونشوف في الآخر هل الكلام ده هينفع ولا لأ. المنطقي إن المريض ممكن يصور الليجنز، يصور دراعه، يصور رجليه، يصور الفيس، يصور أي حاجة، ويبعتها لك عن طريق الواتساب، أو يبعتها لك عن طريق الميل، أو يبعتها لك عن طريق الويب سايت، أي حاجة. فدي بيسموها ستور أند فورورد. أو ريل تايم، إن المريض هيقول لك بص يا دكتور أنا هشغل كاميرا زي اللي أنا مشغلها قدام حضراتكم دلوقتي وأنتوا شايفيني، وهبتدي أقعد أوريك الإصابات عندي وحضرتك شوف وقرر. يبقى في الريل تايم وفي الحاجة المبنية على التخزين. طيب، هل أنا هقدر أعمل دايركت كونسلتيشن؟ والكلام ده بقى في غاية الأهمية، وصحصحوا بقى معايا، كل اللي فات ده مقدمة وده الشغل الحقيقي. علشان أعمل تيلي دايجنوزس حتى في تخصص مبني على الرؤية زي الجلدية،
ده شيء في منتهى الصعوبة حتى اللحظة اللي بكلم حضرتك فيها. إن أنا أجيب مريض أقعده قدام كاميرا، أو أجيب مريض أصوره صور حتى لو صور واضحة وأبعتها للدكتور، فالدكتور يبدأ يشوف ويبدأ يحدد التشخيص بشكل احترافي، ويبني عليه خطة علاجية. أعتقد ده كلام حتى اللحظة اللي احنا فيها غير منضبط لأسباب كتيرة هقولها لك كمان شوية، بس ركز معايا. يبقى أنا أشخص مريض عن طريق النت ده مرفوض حتى الآن. ليه؟ هقول لك كمان شوية. أمال أنا أقدر أستخدم إيه؟ هل أنا يعني مريض في ظل الكورونا والكوفيد، وفي ظل حالات الإغلاق اللي احنا كنا فيه، ومحدش يطلع من بيته بعد الساعة 5 لو تفتكروا حضراتكم، وعشنا أيام صعبة، هل مريض عنده مشكلة يصور ويبعت لي أقول له لأ؟ هو ممكن يستخدم كترياج، يعني أنا كاتب لك هنا better used as a triage tool. يعني لو مريض حصل له حالة حرق لا قدر الله وصور وبعت لي، هل أنا مش هقدر أحدد شكل الحرق، أو هو فيرست ديجري أو سكند أو حتى سيرد ديجري من مجرد الصورة؟ هقدر. فأقول له لو فيرست ديجري ممكن تعمل الفيرست ايد في البيت وتعدي، لو سكند ديجري لا محتاج تنزل أقرب طوارئ عشان يغيروا لك على الجرح، لو سيرت ديجري سيب اللي في إيدك وانزل حتى لو في إغلاق. فأنت ممكن تستخدم كترياج، أنت بس ممكن توجه المريض يعمل إيه، لكن مش تشخص المريض تشخيص نهائي ويبنى عليه نظرية طبية علاجية، ده يبقى صعب. طيب امال نستخدم التقنيات الحديثة في ايه؟ في السبيشاليست ريفيرال ده ممكن نعمله، ده ممكن يتعمل. بمعنى ايه؟ حضراتكم على جروب التليجرام معايا على طول، وبنلاقي ناس بتقوم مصورة صور وبعتها على التليجرام، بس مين اللي مصور ومين اللي باعت؟ ده دكتور، سواء دكتور جلدية أو دكتور جلدية مبتدئ أو محترف، أو دكتور لسه في التخصص بيدرس، أو دكتور فاميلي ميديسن، أو أي حد له علاقة بالطب. هيبدأ يصور الحالة ويبدأ يدي هيستوري ويبدأ يريفير الحالة دي للسبيشالست. فهل نقدر نعمل ده في التليدرماتولوجي؟ ده احنا بنعمل ده كل يوم. هل نقدر نجزم بالتشخيص؟ أكيد ممكن يبقى فيه معوقات، لكن على الأقل هوجه السيد الزميل الطبيب إنه يعمل إيه، أو على الأقل أديله كلو على التشخيص أو التشخيصات المقارنة على الأقل. فإذا استخدام التليميديسن في السبيشالست ريفير أو ريفيرال ده شيء محترم جدا. طيب الفرضية الثالثة، لو أنا عندي مريض أنا مشخصه سورايسيس وجالي العيادة وله ملف وأنا مشخصه، وبعدين نتيجة الإغلاق أو نتيجة بعد المسافة أو نتيجة أي ظرف من الظروف اللي احنا فيها ديت، يبدأ يصور لي حالته ويبعتها لي، يقول لي أنا النهاردة حالتي كذا، الأسبوع اللي فات كانت حالتي كذا، الأسبوع اللي قبله كان كذا. ومن خلال الصور اللي أنا هشوفها للمريض المتشخص أقدر أناجز الحالة، أقول له كمل على الدواء، لا زود الأدوية، لا نقص الأدوية، لا وقف الأدوية. نفس فكرة المريض بتاع القلب اللي جاب الجهاز وحطه على قلبه وبعت الاي سي جي للمستشفى. فالتلي هوم كير ده نقدر نمارس فيه التلي ديرماتولوجي. يبقى دايركت كونسلتيشن ده مرفوض. نقدر نستخدم دايركت كونسلتيشن از ا ترياج تول، يعني تقدر توجه المريض بس اعمل كذا، لا روح لمتخصص كذا، لا تقدر تعمل مثلا نوع من انواع الفيرست ايد في البيت لحد ما تستشير المتخصص. نقدر نعمل ده. السبيشالست ريفيرال نقدر نعتمد عليه، والتلي هوم كير نقدر نعتمد عليه. لكن في الإديوكيشن حدث ولا حرج، احنا دلوقتي بنمارس تيلي ديرماتولوجي فور إديوكيشن في اللحظة اللي احنا فيها دي، وبالتالي الاونلاين كورسز، الاونلاين كونفرنس، الاونلاين تاسك فورس، الاكزام، كل ده الاونلاين جروب سبورت، كل ده نقدر نعمله عن طريق النت دلوقتي. ليه؟ مع ان تخصصنا، وانا بدأت هذه المعلومة قلت لكم ان تخصصنا مبني على الرؤية. ليه رغم انه مبني على الرؤية لا يمكن مناجزته
أو التشخيص بالوسائل المتاحة في العصر بتاعنا حتى الآن عن طريق النت بشكل قاطع. يمكن في المستقبل مع تقنيات الهولوجرام وما يسمى بالهولوجرام اللي هو نقل الصورة ثلاثية الأبعاد ممكن يحصل ده. لكن في اللحظة دي كل الصورة بتنقل 2D في أغلبها. بمعنى إيه؟ أنا إيدي اللي أنا قاعد ببص لها دي كده قدام حضراتكم أنا بشوفها ثلاثية الأبعاد قدام عيني أهو. شايف ده ثلاثي الأبعاد يعني طول وعرض وارتفاع وعمال أقلب في إيدي أهو. لكن أنت شايفها على الكاميرا دلوقتي أو شايفها في مجرد الصورة 2D يعني طول وعرض. أنت مش شايف الأعماق قوي بشكل قوي. ممكن في الانتر اكتيف أو في الريل في الكاميرات تحس إن أنت شايف ال 3D، لكن في الصور الثابتة أنت بتشوفها 2D. فبالتالي الصورة اللي أنا جايبها لحضرتك دي شايف الإيد هنا عاملة إزاي، وهنا في ال 2D dimensions بتبقى عاملة إزاي. وشغل الجلدية والمتشابهات والفروقات الدقيقة جدا بين الأمراض لا يمكن مناجزته في ال 2D dimension بشكل يقيني. يعني ممكن بشكل suggestive ان انت تشوف اطلس تشوف صور لكن انك تجزم بالتشخيص اليقيني هتبقى صعبة شوية. وبناء عليه احنا ما بنشخص مع المرضى خالص. ممكن نستخدمه كترياج تول كوسيلة توجيه للمريض أو إبداء النصح الطبي، لكن مش التشخيص اليقيني اللي هينبني عليه علاجات يقينية. في بقى نقطة مهمة جدا اللي هو التيليديرموسكوبي والتيليديرماتوباثولوجي، اللي هو الحاجتين دول اللي هم التو سبيشال دومينز في الدرماتولوجي اللي ممكن يتنقلوا ويتشخصوا عن طريق الأثير أو عن طريق الإنترنت. اللي هو إزاي؟ أنا لو راجل عندي ميكروسكوب في عيادتي وباجي ببص في الميكروسكوب في العيادة وبشوف الفيلد اللي أنا شايفه ده هو 3D ولا 2D؟ هو عادة 2D. انت بتبقى شايف السلايد فوق الابيديرمس تحت الديرمس وشايف خلايا، ما انتش شايف بشكل ثلاثي الابعاد. فتقدر انا اصور السلايد صورة واضحة جدا وابعتها لخبير في الدرماتوباثولوجي يديني رأيه، يقول لي الحالة دي كذا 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 ويدي تشخيص بناء على سلايد هو شايف. علشان كده الناس اللي اكتف على الفيسبوك لو شفت الفيسبوك جروب بتاع ماكي ديرماتوباثولوجي ده هتلاقي ناس كتير جدا من مختلف انحاء العالم بيحطوا صور الباثولوجي وبيحطوا بريف كده للهيستوري وبيدخل الديرماتوباثولوجيست يدي التشخيص. لان الصورة هنا 2D مش كلينيكال، مش بني آدم قدامك تقدر تبص له من زوايا مختلفة وتطلع وتنزل وتقفل وتشغل وودز لايت وتفتح وتحط النور العادي والكلام ده. ده هو فيلد معين في مكان معين بزاوية معينة بإضاءة معينة. اتحكمت في العوامل دي تقدر تشخص. زي كمان الدرموسكوبي. يعني الدرموسكوب احنا بنحط الدرموسكوب وبنحط الادابتور وبنحط الموبايل فون وبنصور. الصورة بتبقى واضحة جدا جدا واي حد يشوفها. احيانا بتبقى في الكاميرا احسن ما تشوفها بعينك. انت متخيل ان الكاميرا هتاخد لقطة ثابتة وتقعد تدرسها بشكل ايه واضح. فاذا التليدرموسكوبي والتليدرماتوباثولوجي دول حتتين جوه الجلدية نقدر نشخص عبر الأثير. بس طبعا تشخيصك مش مع مريض، هيبقى تشخيصك مع طبيب زي ما اتفقنا من شوية. شوف انت الصورة الواضحة الجميلة دي لما اجي اوريها لك وتيجي تقول لي ده في هنا اربرايزنج بلاد فيزلز وفي هنا اللي هو البلويش دارك جلوبيولز، وتيجي تقول لي ده هنا في سبوك ويل شوية، في هنا شوية حاجات سبوك ويلز تشيبنج فدي BCC. اقول لك طيب ده كلام محترم. ولما تيجي ترفع الصورة دي سواء على الدرموسكو عفوا على وسائل التواصل او على الواتساب او الكلام ده نقدر نحط تشخيصات. مش كده بس، ده بدأ يبقى في مواقع على الانترنت زي الكامبس ميديكس. يعني الموقع ده تقدروا بعد المحاضرة النهاردة تعملوا سيرش عليه وتقدروا تعملوا عليه حساب كمان. الموقع ده يقدر يعمل لك ايه بقى؟ حاجة بص يعني اللي هو clinical decision support. يعني حضرتك تقدر
تعمل من خلال الموقع ده حساب وترفع عليه الحالة المرضية، ترفع عليه الصور، وتلاقي خبراء من كل أنواع، من كل مكان في العالم يبتدوا يدوا لك النصح الطبي، يوجهوك كدكتور، يقول لك خلي بالك فكر في كذا، خلي بالك فكر في كذا. فبالتالي كامبس ميديكس من المواقع المشهورة جدا في الحدوتة دي، ونبدأ نستفاد من خلالها ونبدأ نشتغل. وفي مواقع تانية كتير بتدور في فلك هذا الأمر، اللي هو تحديد التوجهات التشخيصية، بس دي ما بين خبراء الطب أو ما بين الميديكال بروفيشنز، مش بين المريض والطبيب برضه. التيليديرماتوباثولوجي لما نيجي نصور صورة واضحة قوي زي دي وتحطها مع البريف كلينيكال سيناريو، يبدأ الديرماتوباثولوجيست يشخص الحالة. علشان كده بدأ فكر حاجة اسمها الفيرشوال مايكروسكوبي. علشان لو ما فيش حد سامع، أو يعني لو حد سامع عن هذا الترم، الفيرشوال مايكروسكوبي ده بيبقى عبارة عن نوع من أنواع الديجيتالايزد مايكروسكوب. يعني ميكروسكوب فيه كاميرات عالية الدقة، بيبدأ يعمل سكاننج للسلايد كامل، سواء باللو باور أو بالهاي باور، ويبدأ ياخد السلايد بشكل متقطع وبشكل كامل، ويبدأ يعمل لها ستورنج في السيستم بتاعه. ويبدأ بعد كده الدرماتوباثولوجيست بكل أريحية يطلع الصور دي، يشوفها على السكرين ويشخص من خلالها. فده اسمه الفيرشوال مايكروسكوبي. وبالتالي الفيرشوال مايكروسكوبي ده حاجة يعني جميلة جدا جدا، واتعمل ورش عمل كتيرة جدا عليه على فكرة في الدرماتوباثولوجي. لو انتوا انترستد يعني او متابعين، هتلاقي انه في بعض الانستيتيوتس عندها الفيرشوال مايكروسكوبي، وانا حضرت منها كذا ورشة عمل درماتوباثولوجي. تحضر تشوف، انت ما بتشوفش كله على ليد سكرين وكله طالع والدنيا زي الفل، والفيلد واضح وفي منتهى الوضوح. مش محتاج ان انا اروح بنفسي اتعلم درماتوباثولوجي في جامعة كذا الكندية. ده الكلام اختلف تماما، ده انا ممكن اتعلم باثولوجي وانا في بيتي. انتوا متخيلين؟ علشان كده في بعض التخصصات الطبية ممكن تاخد منها خبرات سريعة جدا، بشكل مش محتاج تبقى واقف وتشوف عيانين، مش محتاج تدخل راوند، مش محتاج. خلاص الموضوع بقى بقمة البساطة. التكنولوجي نقل لك حتة الشريحة اللي بنحطها ونشوفها تحت الميكروسكوب بشكل واضح جدا، كأنك ناطط جوه الميكروسكوب كمان، ويمكن أحسن، وتشوفها بشكل مفصل جدا. فدي حتة من حتة الجلدية المهمة جدا في التلي ديرماتولوجي. طيب احنا لازم نمارس التلي ديرماتولوجي بشكل بقى بص في دي، ودي مهمة، الله يخليكم. يعني لو انتبهتوا لها دي هتفرقوا كتير جدا في العملية التشخيصية. انا كراجل كلينيشن لما اجي اخد عينة وابعتها مثلا لاستاذنا الدكتور حسين حسب النبي وعايز رأيه فيه، فبعمل ايه؟ اول وسيلة تواصل بيني وبينه هو التليفون. هو التليفون ده بتلاقيني ان انا يا بيه والله انا هبعت لحضرتك الحالة الفلانية، الحالة دي كلينيكالي جات لي بكذا وكذا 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 وكذا، وشكلها عامل كذا وكذا، على التليفون، مش حتى صور، ابسط شيء تليفون، مجرد ان انا بتكلم وانا شاكك في كذا او كذا او كذا. فادي الدرماتوباثولوجيست هنت على السبيسيمن اللي جاياله، وانها تتقطع حتى ازاي، تتقطع طولي ولا عرضي، ولا تتقطع ديبر سيكشنز، ولا يتعمل فيها ايه، وتتقطع ثن ولا ثيك، ولا الوضع يبقى ماشي ازاي. وبناء عليه ادي اول وسيله تواصل، رغم اني ما قابلتش دكتور حسين. تاني حاجه الكلينيكال داتا، لازم الشيت بتاع العيان ده يتصور ويتعمل PDF ويتبعت للدرماتوباثولوجيست، يبقى عنده الشيت المرضي بتاع المريض. طب الدرموسكوب، طب صور الكلينيكال، ما انا بصور العيان كلينيكال وابعت الصور للدكتور حسين، وبصور الدرموسكوب وببعت الصور للدكتور حسين. يبقى انا عندي تولز قويه جدا في موضوع التري ديرماتولوجي بيني وبين الدرماتوباثولوجيست. المفروض نمارس ده، لكن مش حته عينه اخدها واكتب كلمتين على ورقه وابعت للدرماتوباثولوجيست. هتلاقي نص التشخيصات مش واضحه بسبب القصه دي. الموبايل تيلي ديرماتولوجي، وده بقى اللي احنا يوميا فيه،
تلاقي المريض باعت لك صورة: يا دكتور ده أنا جاي لي الإيه، أنا عندي الحاجة دي وأعمل إيه وما أعملش إيه. تاني بنرجع نقول إن إحنا مش هنشخص عن طريق الموبايل ابلكيشنز خالص، سواء واتساب، تليجرام، أو حتى sophisticated موبايل ابلكيشنز، لكن ممكن أستخدمه كترياج تول. يعني ممكن استخدم تطبيقات الاونلاين ان انا اقعد مع العيان، اخد تاريخ مرضي، اشوف صور مبدئيه، اعرف الدنيا ماشيه ازاي. انا مثلا بتعامل في تيومر، ولا بتعامل في بابلوس كويمس، ولا بتعامل في جينوديرماتوزيز، ولا قصه المريض ده ايه، وممكن اديله ميعاد للاستشاره العينيه، انه طب تعالى بقى العياده الساعه 5 في شارع 5 الساعه 5 علشان اشوفك واكتب لك العلاج. طب هل التطبيقات ممكن تختزل بعضا من وقت المرضى؟ ممكن تسهل على المريض، ممكن. طب ممكن المريض عقبال ما يجي لك ويتشخص يكون مثلا بيدهن كورتيزون، لما تعمل له انت الاونلاين كونسلتيشن تقول له طب بس معلش اما تجيلي وقف كل الكورتيزونات، وقف كل الادويه عشان اشوف الصوره المرضيه واضحه. ما هو مفيد اهو. اذا في جوانب قد يكون لها افاده في القصه لو هستخدمه كترياج تول، يعني وسيلة توجيه للمريض أو انستراكشنز للمريض، لكن مش تشخيص نهائي. دي مهمة، وهقول لك مهمة ليه. أو تتابع بيها مريضك اللي أنت مشخصه، يعني مريض جالك عنده سورايسيس وبس بتعمل له فولو أب عن طريق الموبايل أبليكيشنز، ده ممكن جدا، لأن هو في حقيقة الأمر بيبقى زي الترياج برضه. الحالة ساءت فهترجع لي، ولا الحالة مستقرة فأنت ماشي على علاجك. كمان بدأت تظهر تطبيقات حلوة ومتقدمة بتمكن المريض من إنه يشوف الريد فلاج ساينز، أو العلامات الخطر، أو العلامات اللي ممكن خلالها يحس إن مرضه زاد أو قل، زي مثلا تطبيقات السورايسيس. ده حتى في تطبيقات بتعلم المريض يقيس الباس سكور، يعني في كده. فبالتالي كل ده مقبول وكويس ويضيف. الليميتيشنز اللي احنا بنخوف حضرتك من التشخيص المباشر حتى لو الحالة واضحة، يعني لو هي حالة اكزيما واضحة قدامك برضو ما تشخصش وما تكتبش علاج، علشان اللو ايشوز والكونفيدنشياليتي ايشوز. خلي بالك من دي. يعني لو المريض دي صوره تسربت، لو المريض ده بيصور مكان حساس من الاماكن بتاعته من جسمه، تخيل معاي والصور دي تسربت لأي يمين ولا شمال، مش في هنا confidentiality issue؟ هل المريض يقدر يعني يقاضينا ويعمل لنا مشكلة بسبب هذا الأمر؟ قد يكون. إذا الكونفيدنشاليتي أو سر المريض مش محفوظ قوي عن طريق التواصل ده، إلا لو في sophisticated programs وبتعمل كودينج للرسائل وتشفير، ودي قصة معقدة. طب اللو ايشوز القانون بيقول ايه؟ القانون المصري حتى الآن لا يجيز التشخيص عن طريق الواتساب ولا عن طريق وسائل التواصل الاجتماعي. لازم التشخيص يبقى بناء على محضر طبي. يعني ايه محضر طبي؟ يعني المريض جالك في المستشفى بتاعت حضرتك وقطع تذكرة واسمه اتسجل في الكشكول بتاع الدفاتر ده، او على السيستم انه دخل المستشفى، او معاه تذكرة، او في صورة من تذكرة الصرف في الصيدلية، او وات ايفر. لكن هل القانون هيحميني لو انا شخصت مريض عبر الاثير؟ الاجابة لا، مفيش الكلام ده. طب هل القانون ممكن يتغير ويساعدني في المستقبل؟ الله أعلم. أعتقد لو في تقنيات مستقبلية قوية زي الهولوجرام، الله أعلم، ويخلق ما لا تعلمون، جايز إيه اللي هيحصل في المستقبل الله أعلم، ساعتها لكل حديث حديث. ومين كان يصدق إن في الكورة بقى في فار، اللي هو الفيديو اسيستد ريبلاي ولا ريبلاي ولا معرفش ايه، اللي هو الحكم يرجع يشوف الفار ويبدأ يقرر دي ضربة جزاء ولا مش ضربة جزاء. التقنيات لما بتتقدم ممكن يصوغ لها قوانين، لكن حتى اللحظة لا، ما تشخصي عن طريق النت. استخدم النت كوسيلة ترياج. علشان الدكتورة اللي كانت بتسأل على الفيسبوك لو في تطبيقات للكشف الأونلاين،
هل أشترك فيها ولا لأ؟ يعني إذا هيبقى فيها دفع فلوس ومريض هيدفع فلوس وملوش خدمة ما بعد الكونسلتيشن أونلاين، أكيد هتبقى غير قانونية أو غير مكتملة الأركان. لكن لو الكشف الأونلاين بيلزم المريض بالكشف الفيزيكال بس في توقيت معين لاحق، ده ممكن يبقى كويس. لكن أكيد أنت مش هتكتب روشتة عن طريق النت، لكن هتدردش مع العيان، تاخد هيستوري، تبدأ تعمل ترياج مع العيان. النتورك ليتنسي، الاكسسبيليتي، الاي تي انكومباتيبيليتي، ده لحد دلوقتي انا ببعت ملف مثلا فايلز عن طريق الايفون، ببعته لواحد ويندوز يقول لك ما بيفتحش معايا، ببعت وورد ما يفتحش، لازم تحوله بي دي اف. يعني كل ديت اشكاليات ومعضلات في تطبيق او في ممارسة الطب عبر الانترنت وعبر الاثير. طيب يبقى اختصارا للموضوع، وانا كده خلصت المحاضرة، انا عايز الخص المحاضرة دي في كام جملة. اول حاجة، احنا ما بنشخص تشخيص يقيني عبر الاثير حتى اللحظة، لان مع مريض بيني وبين مريض، لان ده غير محمي بالقانون، لان ده ممكن يبقى فيه معوقات تشخيصية جدا. رقم 2، بيني وبين الطبيب الزميل ممكن نستخدم التليدرماتولوجي، يبعت لي صور لحالات بس بشكل واضح، يحاول زي ما قلت في الأقصر ديرما ينقل العالم ال 3 دي ل 2 دي بشكل جيد. يعني ما تصورش صورة كده ملخفنة مش واضحة معالمها، انت هتنقل صورة ثلاثية الأبعاد للطبيب الزميل اللي هو أكبر منك عشان يساعدك في الرأي، وترفق الصور بكلينيكال ديسكريبشن، بوصف، لان في حاجات ما تتحسش بالصوره، زي مثلا البالبيشن او الانفلتريشن. انا مثلا بنقل صوره نوديولز، طب النوديولز دي فيرم ولا سوفت ولا سيمي سوفت ولا ايه، فاعلق على الصوره. يبقى دي التطبيق الثاني. التطبيق الثالث هو اللي احنا بنمارسه يوميا، اللي هو او اسبوعيا، اللي هو التليجرام بتاعنا دهوت، والحلقات العلميه اللي احنا بنعملها. فرجاء، القانون لا يحمينا من التشخيص ولا من كتابة علاج عن طريق الواتساب خالص، إلا لو حالة ترياج، إسعاف أولي، أو حالة إسعافات أولية لحد ما يروح المريض للدكتور. أنا بشكركم شكرا جزيلا، وسامحوني لأنه أنا يعني لسه ما صوتي ضعيف ولسه راجع من المؤتمر في حالة يعني يرثى لها. إن شاء الله الاثنين الجاي يبقى معانا ويبينار كلينيكال، ونعرض حالات كلينيكال بإذن الله، ويبقى عندنا ويبينار باثولوجي برضو، ونبدأ نشتغل شغل الجلدية بتاعنا. ما تنسوش مؤتمر الجمعية المصرية هيبقى يوم الأربع والخميس القادمين. مؤتمر الجمعية المصرية غني بالمعلومات وبالسادة العلماء المحاضرين. أشوفكم على خير هناك إن شاء الله في مؤتمر الجمعية المصرية، وأشوفكم يوم الاثنين القادم، وإحنا مع بعض على التليجرام. واعذروني على التأخر في الرد على الرسائل الفترة اللي فاتت للظروف العامة. شكرا جزيلا، وأشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.